السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها المشتركين معي في قناة صحة رأسمالي. معكم عادل بن شعبي، وفي لقاءاتنا المتجددة والجديدة فيديو مهم جدا، لأنه تعرفون أن في حلول تقريب شهر رمضان ضروري الإنسان يعرف وقته يأخذ الدواء، علاج الغدة الدرقية اللي معاهم نفس الشيء. مع كاين نظام نحاول نعملوا حلقات ان شاء الله نتكلموا على كيف يكون نظام الغذاء تاعنا في شهر رمضان، وش الامور اللي ممكن ناكلوها والامور اللي ما ناكلوهاش، وكيفيه اخذ الدواء، متى ناخذ الدواء، احسن شيء لاخذ الدواء وهو ان الانسان يفطر عادي. فقبل، اذا حبيت، قبل اول يوم يعني من بدايه الصيام اول يوم، فالإنسان يحاول يستيقظ قبل عملية السحور أقل شيء ب20 حتى نصف ساعة. في هذيك النصف ساعة قبل السحور يأخذ الدواء، ينتظر نصف ساعة ثم يتسحر، ثم إذا شاء ينام ويذهب للصلاة ويعمل أي شيء. المهم هذا هو اللي خاصة عنده علاقة مع الدواء. أما فيما يخص أيام العادية في خلال الصيام وخلال رمضان، فالناس يطرحوا السؤال يقولوا يعني كيفاه نعملوا لأننا ما نكونوش على فراغ، ما نكونوش صايمين. هو الإنسان يحاول يخلي في الليل بينه وبين فترة أنه يأخذ الدواء على الأقل 3 حتى 4 ساعات ما يأكل ولا أي شيء. نفرض مثلا عندكم السحور راهو على الساعة 4، فالإنسان ينوض على 3:30 يأخذ الدواء صباحا، وينقص 3 ساعات حتى 4 ساعات، معناها منتصف الليل أو 11:10 نصف ليلا يتوقف على الأكل، يأخذ إلى المشروبات، يشرب أعشاب، يشرب الأكل لا، أما يشرب شاي إذا شاء، ويشرب ماء ساخن، ماء بالليمون، أمور طبيعية يعني ممكن يأخذ الشراب. أما المأكولات الهضم فيتوقف على 11:10 11:30، 11:10 11:30 أو ثانية أو منتصف الليل. هكذا يخلي على الأقل 3:30 أو 3 ساعات والمعدة فارغة كي يأخذ على فراغ الدواء نتاعو إن شاء الله. أحسن من الإنسان في الفطور ينتظر أذان المغرب ويأخذ الدواء ويزيد ينتظر نصف ساعة وبعدها يبدأ يأكل. فهناك كثير ناس ما تحبتش هذه الطريقة، لأنها تخليهم يعني يزيدوا يطولوا باش يفطروا ويبدأوا يأكلوا، لأنهم عندهم شراهة وجوع للأكل. وأنا كذلك نعمل هذه الطريقة، ولكن كثير اللي يعملوها قبل السحور يعني يكون كذلك طريقة إن شاء الله صحيحة وسليمة. في حالة ما إذا أننا نسينا شرب الدواء وإحنا في رمضان، فللأسف الشديد ما نقدروش ناخذه وإحنا صايمين، نكملوا يومنا بدون دواء، واليوم الموالي ناخذ الدواء عادي وما نزيدوش الجرعة. هذا مهم جدا أننا نعرفه. إذا نلتقي بكم في الحلقات القادمة إن شاء الله لنعرفوا وش الأمور اللي ناخذوها في رمضان، كيف يكون صيامنا، كيف يكون يعني الأمور اللي لازم ناخذوها بعين الاعتبار. شكرا لكم، شكرا لكل من يدعمني، وشكرا لكل من يبعث ملاحظات لدعم القناة، وشاركوا هذا الخير ليصل للجميع. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.